أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. مالك يوم الدين. إياك نعبد إياك نعبد نعبد إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت صراط الذين أنعمت عليهم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. غير المغضوب عليهم ولا الضالين.